بدي نعمل ميك اب مع بعض. يلا رح استخدم هيدا البرايمر الجديد من ريميل، لسه اليوم واصلني، مع منتجات تانية رح فرجيكم اياها. بس كتير حبيت الابليكيتر. It's glowy moisturizing، يعني اذا بشرتكم انتو جافة، ورح يعطيكم، طبعا ما بنستخدمها فلتر، ف you can see كتير حلو الصراحة. سو حطيته على او ماي جاد بيج لوف. اوكي بس بخلص رح نزل لكم الادوات كلها لانه هيدا ما بيتفوت. excuse me it's like انا حاطه فلتر، كاني حاطه فلتر على وجهي. اوكي رح استخدم نقطه من اور جلاس فاونديشن درجه ساند. فاونديشن اليوم اور جلاس درجه ساند، واخدت 1 بامب. رح اوزعها على كل الوجه على شكل نقاط، بعدين نبلش عمليه التربيت. اليوم بدي اعمل ايلاينر رترو. بعد ما وزعت كل شيء رح اخذ الكونسيلر تبعي كوكي دو من هدى بيوتي كالعادة. باخده وبحطه على الاماكن اللي بدها تنوير بالوجه، واحب لكم انه قرب يخلص. ولانه كتير قريب من لون الفاونديشن، فرح اخذ من ميك اب فور ايفر. شو صاير؟ وقع الاسفنجة. اوكي ننسى. شو يطلع بايدنا ما بعرف. بدي فاتح. ليش هيك بتعمل فيها؟ ليش في هذا فاتح. والله كلهم نفس الشيء، خلص كلهم كوكي دو، لانه كلهم كوكي دو من هدى بيوتي. يلا نعمل عملية تربيت. تك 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 تك. كونتور فقط على الأنف. رح اكتفي بالكونتور الباودر. هذا من شي جلام. اوكي الباودر رح يكون من لورا مارسي درجة ترانسلوسنت بلور. باخذ منها، بلش احطها على كل الوجه بطريقة التربيت. ما تنسوا هون وهون. اخدت اليوم صابونة بيرل. اوكي هبلش احط البرودكت. بعدين ابلش ارفع الشعر. وخليه لحتى يثبت. اوكي بهيدي الاثناء نبلش بالعيون لحتى كل شيء يثبت. هاي بدي شيء فيري ناتشرال احطه فوق العين. ممكن استخدم هيدا الباليت، كريمي باليت من هدى بيوتي. لا من انستازيا.
انا المشكله بدي درجه بارده، رح اجرب هاي شوف اذا اصلا رح تبين على الجفن العلوي ولا لا. اوكي ما بدي اكتر من هيك. طلع لبرا. اوكي ايلاينر تايم. ايلاينر من اربن ديكي. هلا صار وقت شو المرآة. بينرسم الايلاينر بدون مرآة لانه اليوم بدنا اعمل علقت. اليكسا حطي لنا اغاني ولو سمحتي ما تبلشي مثل ما كل مره بتبلشي. هذا سبوتيفاي.